والزهر مع زهر لحظ المقل. وأنت يا سيدي وسيدي ومولدي، فكم سيرني مزيل مع قيقلي، قطفته من وجنة من اسم ورد الخجل، فقال لا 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 وقد غدا مهرولي. والخلود مالا طربا من فعل هذا الرجل، فولولت وولولت ولي يا ويلي، فقلت لا تولولي وبيني اللؤلؤ لي. قالت له حين تذا انهض وجد بالنقل، وفتية سقونني قهوة كالعسل لي. شممتها بآنفي أزكى من القرنفل، في وسط بستان الحلي والزهر والسرور لي. والعود دندن لي والطبل طبطب لي، طبطب لي، وسقف سقسق لي، والرقص قد طاب لي. شوى وشاهش على ورق فرجلي، وغرد القمري يصيح مللا في مللي. ولو تراني راكبا على حمار أهزلي، يمشي على ثلاثة كمشية العنجل، والكل والناس ترجم جملي في السوق بالقلقلل، والكل تعيبا خلفي ومن حويلني، لكن مشيت هاربا من خشية العقنقل إلى لقاء ملك معظم مبجل، يأمرني بخلعة حمراء كالدمدمل، أجر فيها ماشيا مبغضدا للديل. أنا الأديب الألمعي من حي الأرض الموصل، نظمت قطع زخرفت يعجز عنها الأدب، أقول في مطلعها صوت صفير البلبل.